نام عن موعد الامتحان، كيف يكون حالك؟ إنك تنتفض كما ينتفض العصفور من الماء وتسابق عجلة الزمن من أجل أن يدرك ابنك الامتحان. لك أن تتخيل أيضا حينما يعود ابنك من الامتحان كيف يكون حالك؟ إنك تقبل عليه بشوق ولهفة: يا بني ماذا فعلت وماذا كتبت؟ هل قصرت في شيء؟ هل في كذا؟ هل كذا؟ هل كذا؟ هل هذا هو حالك مع ابنك حينما ينام عن صلاة مكتوبة أو يضيع صلاة الفجر؟ هل فكرت يوما أن تسأله: يا بني هل حفظت كتاب الله أم لا؟ هل صلت رحمك أم لا؟ هل أنت تبر والديك أم لا؟ هل أنت تفعل كذا؟ هل أنت تفعل كذا؟ هل أنت تفعل كذا أم لا؟ إنها الدنيا التي فرقتنا جميعا، ولذا كان أسلافنا رضوان الله عليهم جميعا يفهمون هذا المعنى جيدا. كانوا يجعلون الدنيا في أيديهم ولا يجعلونها في قلوبهم. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتن، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سبلا. شتان بين امتحانين، بين امتحان الدنيا وامتحان الآخرة. امتحان الدنيا مثلا ممكن يكون فيه دور تاني، يعني تذاكر مرة ثانية وتفعل ما قصرت فيه أو تدارك ما قصرت فيه. أما امتحان الآخرة فإذا جاء أجله لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. امتحان الآخرة تقول: رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما ترك، عشان أتدارك ما قصرت فيه. كلا إنها كلمة هو قائلها. امتحان الدنيا قد يكون فيه نجاح أو رسوم أو تحمل معك بعض المواد، يعني 3 أمور. أما امتحان الآخرة فريق في الجنة وفريق في السعير، 2 لا ثالث لهما. أي الدارين تختار؟ اختر لنفسك أي الدارين، فريق في الجنة أو فريق في السعير. امتحان الدنيا قد تنجح فيه إما بواسطة، بمالك، بمنصبك، بجاهك، بسلطانك. أما امتحان الآخرة فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. لن ينفعك إلا عملك. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من 3: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. امتحان الدنيا ممكن تنجح بالغش، أو مثلا المراقب يكون معدوم الضمير فتنجح بالغش. أما امتحان الآخرة كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، كل شيء سيسجل عليك. امتحان الدنيا قد تتظلم فيه، يعني لو انت حسيت ان انت مظلوم مثلا تكتب تظلم وممكن يعاد لك الامتحان مرة ثانية. أما امتحان الآخرة ولا يظلم ربك أحدا ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحد. امتحان الآخرة سيكون رقيبك هي جوارحك، هي نفسك، يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. امتحان الدنيا حينما يذاكر أبناؤنا مثلا وتلاقي الواحد فيهم كده مقصر ليلة الامتحان تجدوه يبكي خوفا من الامتحان. هل فكرنا يوما أن نبكي خوفا وخشية من الله رب العالمين؟ هل لا خاطبنا عينينا الجامدتين وقلنا لها: ألا يا عين ويحك ساعديني، ألا يا عين ويحك ساعديني بطول الدمع في ظلم الليالي، لعلك في القيامة أن تفوزي بخير الدهر في تلك العلالي. امتحان الدنيا نتيجتها عدة درجات في الدنيا، تنال كلية الطب أو كلية الهندسة أو كذا أو كذا. أما امتحان الآخرة فسلعة الله الغالية إنها الجنة،
فحي على جنات عدن، فحي على جنات عدن، فإنها منازلنا الأولى وفيها المخيم، ولكننا سبي العدو، فهل ترى نعود إلى أوطاننا ونسلم. أيها الإخوة الأحبة، ليعرض كل منا نفسه على نموذج امتحان مصغر من امتحان الآخرة أمام المحكمة الإلهية بين يدي الحق تبارك وتعالى. فليسأل كل منا نفسه: أين أنا من صلاة الفجر؟ ليس في شهر رمضان فحسب، بل طوال العام. أين أنا من صلاة الفجر؟ أين أنا من الحرص على الصلاة في المسجد، من الحرص على الصف الأول، من الحرص على صلاة الجماعة؟ أين أنا من زوجتي وحسن المعاشرة؟ أين أنا من أولادي وحسن تربيتهم، ربيهم على قيم الإسلام وأخلاق الإسلام؟ أين أنا من اللغة العربية، لغة القرآن، أعلم ولدي لغة القرآن، اللغة العربية؟ كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أين أنا من محاربة الظلم ومحاربة الفساد؟ أين أنا من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ أين أنا من بر الوالدين؟ أين أنا من صلة الأرحام؟ أين أنا من كذا؟ أين أنا من كذا؟ لنأخذ من الدنيا مزرعة للآخرة. الدنيا يا إخوة والله لا تدوم لأحد. لو أن الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها وتبقى الذنوب والمعاصي كما هي. هذه هي الدنيا. الدنيا هي التي فرقتنا جميعا. الدنيا هي التي فرقت بين الابن وأبيه، وبين الأخ وأخيه، وبين كذا وكذا. أختم فأقول كما يقول القائل: النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودورنا لخراب الدار نبنيها. كم من مدائن في الآفاق قد بنيت أمست خرابا وأفنى الموت أهليها. أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها؟ لا تركنن إلى الدنيا وزينتها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها. واعمل لدار غد، واعمل لدار غد، رضوان خازنها والجار أحمد والرحمن ناجيها. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Our respected Sheikh is giving us a very interesting reminder as we come out of the end of school year tests, whether it's universities or high school. We all feel the environment and the feelings that surround the tests. We all feel what our children go through as they get ready and prepared for the test, the end of the school year test. And the comparison here is between the end of the school year test and the end of life test. Few points that the Sheikh made for us to get things in perspective, for us to get into the feeling of being ready and prepared for the end of life test. And the question that the Sheikh poses is, do we focus in our lives, with our kids or with ourselves? Do we focus on the end of life test as we focus on the end of the school year test? The school year test, we all know, although it's could be intense, could make us nervous, make our kids nervous, but we know that the end of school year test could have a makeup test. If la qadar Allah, one fails, you could have a makeup test for it.
But Subhana Rabbi al-Azim, let's keep in mind that the end of life test has no makeup. It's a one chance only, one test only. You write it and it's either a fail or a pass. May Allah help us all pass that test. In the end of school test, you might pass using others' help. You might get a tutor. You might get a teacher that likes you. You might get any kind of help. You might even in some country pay to pass. But bear in mind that the end of life test, there is no one that can help you except Allah subhanahu wa ta'ala. And we all know that to pass that test, only three can help you. Al-amal al-salih, your deeds, your sadaqah, and your righteous children that will make dua for you. So you make sure to pass that test. You equip yourself with the three auxiliaries to help you pass that test. In the worldly end of school test, someone might cheat. We all know it's possible. Someone might cheat and they might pass. But rest assured that in the end of life test, there is absolutely no cheating. And malaika are there, counting, recording every move. There will be absolutely no cheating. We really need to focus on that test. We need to get ready for that test. We also, in the environment of the end of school test, we feel the intense emotions that our kids go through. We feel the students, sometimes we see them crying out of nervousness, questioning themselves, are we ready? Is that our feeling when we think of the end of life test? Should that be our feeling when we think of standing before Allah subhanahu wa ta'ala, thinking, are we ready? Shouldn't we be crying to get ourselves ready, to think about every move in life? Am I ready to stand before Allah subhanahu wa ta'ala? A lot of lessons to be learned from our children, and the experience of going through the end of school test for us to inshallah apply them on our lives, apply them on our preparation to stand before Allah subhanahu wa ta'ala in the one and only test that will have no repeat and will have no second chances. And finally, the school test has a simple reward. Although it might seem like it's a huge reward, a diploma, or a degree, or a certificate, or a good job, but know that the reward of the end of life test is al-Jannah التي عرضها السماوات والأرض, is al-Jannah, an eternity and great life for those that will pass. And la qaddar Allah is not a jahim for those that fail. So let's focus on our test so we may all inshallah be rewarded al-Jannah, and we all be rewarded the companionship of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.